عليكم، شلون الحبايب؟ اكو واحد راسلني على الانستغرام قال لي شبيها بغداد حلوة؟ يعني شنو الحلو ببغداد؟ تعال خل اشوفكم الجمال مال بغداد شنو. كورنيش ابو نؤاس من الاماكن الحلوة اللي تجي بيها العالم والعوائل اللي يتمشون وياخذون استراحات بيها ويشربون بيها الشاي. بالاضافة الى نهر دجله اللي ما ينفصل عن بغداد من الطول للطول. ما عجبك شارع ابو نؤاس؟ okay عوفه ماكو مشكلة. امشي وياي اوديك الاعظم تمثال اللي يجسد اعظم قصة حب التاريخ. تمثال شهريار وشهرزاد اللي هو مثل اعظم قصة حب بتاريخ العراق. من توقف قباله تحس نفسك انت جزء من قصة الف ليلة وليلة. عجبك هذا المكان او ما عجبكم هذا المكان هم مو مشكلة. تعالوا يا اخي اشوفكم الغروب من نهر دجله. طبعا ما لحقنا على الغروب مع الاسف بسبب الازدحامات وكو وصلنا من مكان لمكان مكان مكان، فالغروب اشوفكم اياه بعدين ماكو اي مشكلة. بس رغم هذا كله تبقى بغداد كلش حلوة بجمالها وبناسها الطيبة، والعراق كله بصورة عامة وليس بس بغداد. فلوقنا اليوم، ونشوفكم ان شاء الله بال vlog الجاي وبغير محافظة، وكذلك ما راح نطلع لكم جمال محافظة اللي راح اروحها. مع السلامة.